لو سمحت اعطيني تليفون من جنبك بس. ليش بدك اياه؟ شو بدك بدي تعمل؟ اتصل على السوبر ماركت، بدي اجيب كم غرض. شو تتصل على السوبر ماركت؟ ما تتصل على السوبر ماركت. ليش ليش شو فيها؟ بدي ما اتصل بينفع، عليه. انا بتصل، بغار يسمع صوتك. شو ترى بس رح اطلب اغراض، شو في؟ ايه الو صديق. شو عم تعملي؟ شو عم تعملي؟ عم حلي بس، عم باكل حلا. كيف؟ شو في؟ شو كيف؟ شو كيف؟ كيف حلا ياكل حلا؟ يا الله خوفتني. طيب فكرت في شيء بالحلا. يلا يلا جهزي خلينا نطلع يلا. حلوة هاي الوردة عجبتني. كيف هيك عملتي؟ شو في هلا كمان؟ كيف وردة تقطف وردة كيف؟ تسلم تسلم. يلا يلا وصلنا. يلا نازلة نازلة. لا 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 تفتح الباب ثواني. بسم الله شو فيك؟ لك شو عم تعمل؟ شو عم تعمل؟ تفضل تفضل حبيبتي تفضل. ممكن افهم ليش هيك عملت؟ كان فيني افتح لا لا بس عشان لا تتعبي حالك. وينه؟ وينه؟ طول بالك يا زلمة، طول بالك. ايش لك هرب من الجامع، هرب ما صلى التراويح. لك صلى صلى ركعتين يا زلمة، صلى. لك شو ركعتين؟ لك انا الا ما شو بيسر الله لهيك شو بيسر الله لهيك شو. ولي الله جابك. راح الولد. الله جابك.